سلام شيرات، ان شاء الله تكونوا غاية. يلقاكم هذا الفيديو في الصحة والهنا ان شاء الله يا ربي. اليوم بغينا نديرو flan طبقات كما قالك flan كمل قرايته. كما عندنا نشوف flan نواره كما راكم تشوفوا شيرات. راني درت 3 مغارف قبل، هادشي كنت نصور وما صورتش التليفون. درت 3 مغارف flan واني زدت لهم 2 مغارف مايزينا حتى ل3. الاحسن انك ديري 3، فهمتوا؟ نديروهم وزوج مغارف سكر. ما تكتريش الحلاوة بزاف، ما يجيكش حلو بزاف. اختي الطبقة هذيك تاع الكاوكاو تاني حلوة، والطبقة الاخرى تاني تاع الكريمة حلوة. ما تكتريش فيه السكر ما يجيكش حلو. ونديروه يعقدنا فوق النار، خلطوه bien كلشي بارد في بارد، بعد تحطيه فوق النار يعقد لك bien. اولا انا البنات هاو عقدنا، نعمروه في les verrines. Les verrines لهنا عندي عمر لي 6 les verrines، وقعدت لي قسم شربة صغيرة خليتها في la casserole، ما حبيتش نسيبها. من بعد نزيد عليها ال flan caramel ونضربها بها، نديرها الكريمة هذيك اللي غادي نشبح بها من الفوق. خلوه لهنا يبرد. راني خليت لهنا قيس شوية برك ماشي بزاف، خليتها لهنا. راح نديرو الطبقة نتاع الكاوكاو الكراميل. لهنا عندي نص كاس تاع السكر كما راكم تشوفوا، حبه نص كاس سكر نايليك نص كاس سكر. لهنا راني نصور بيد هون نخدم بيد، نعتذر اذا كانت شوية ديرونجاكم نردح به بزاف. نص كاس ماء، ديري مغرفة مايزينا ومغرفة flan هذاك تاع نوارة بيعطيك la couleur برك والبنة تاع ال vanille. هادشي هذاك ال flan ال goût تاعو vanille. هاي ليك مغرفة تاع flan، ونديرو فوق النار يعقد حتى يتبدل la couleur تاعو يولي marron. هاي ليك البنات شوف كي عقاد. لهنا تزيدي لهم كاوكاو يكون عندك محمص ومرحي خشين، تجي البنة تاعو كي يكون خشين ما يكونش رقيق هذاك. خلطي bien، حطيه بجهة، يكون الطبقة الفوقانيه هذيك تاع الطبقة تاع ال flan اللي درتيها قبل تكون جمدت. حكمي بالمغرفه وديري في الوسط برك مع بعضهم، ديري في الوسط هذاك الكراميل اللي درناها مع الكاوكاو، يعطي واحد البنه هايلة ما نحكي لكمش، فهمتوا البنات؟ ما يديلكش بزاف، ها ديري غير بالمغرفه في الوسط، عدلي برك بالمغرفه لا poche à douille لا والو، عادي كلشي في البساطة تجي بنينه. ما تكلفي روحك، ما تكتري على روحك، مغرفه تاع الدار عادي وخدمي بها normal. لا ليه اللي تحكم روحها، ما تشدش انك الوقت اللي تحطيها تحكم روحها. هاي ليك اللي خليناها في la casserole قلت خليها تبرد، هاي حركيها بيها بال fouet، ومن بعد نزيدو لها ال flan. ها هذا flan caramel، ديري لها زوج، انا درت لها زوج flan caramel، ديري لها وضربيها بال fouet، زيدي لها les chantilly. هاي flan caramel وحده، استغفر الله يا ربي، درت لها وحده برك ما درت لها زوج. درت لها لهنايا les chantilly، درت لها زوج مغارف شانتيي وزدت لها الثالثة وضربتها bien حتى تطلع لك الموس هذاك. انا les chantilly راني ما عمرتش المغرف bien، زدت شوية بنعمر المغارف bien وضربتها لهنايا. هاي لك البنات كي تطلع bien، وديريها في la poche à douille وديريها les rosaces فوق ال flan تاعك. لهنا البنات راني نزلت لها لهنايا goût caramel اللي عندك في الدار، goût caramel vanille، اي goût عندك في الدار ديري ال goût اللي تحبيه نتيا ديريه، ماشي شرط انك تتقيدي بواش دار الواحد بواش دارت الوصفة هذيك، لا لا، اللي عندك في الدار حبيبتي ديريها. ما غاديش واحد يكلف روحو ما باليش واش غادي يخترع. لا، اللي كاينه جود من الموجود حبوبه. هاوليك لهنا درتها في la poche à douille، ديريها les rosaces هكا عادي، الشكل اللي تحبيه ولا الشكل اللي بغيتيه نتيا ديريه واللي يساعدك حبيبتي. ما عندكش poche à douille، sachet صغيرة تقبيها وخدمي بيها normal عادي، المهم في البنة، فهمتي؟ هاني خدنا هاي ديك لهنايا درناهم، دوك ندير لها شوية كاوكاو من فوق، شوية كراميل، وبصحتكم وشهيتكم في الجنة ان شاء الله. ان شاء الله تجربوها، وبنين ما نحكي لكمش، واحد البنه ما نحكي لكمش يا شيرات. جربوها وردوا لي بالخبر، استغفر الله يا ربي، بالخبر. والكريمه هذيك خفيفة والله ما تحسيها، تقعد شحال من يوم في الفريجيدير، يضرب معاك حتى السمانه normal، ما يصرى والو. بالعكس، الكريمة هذيك تزيد تحكم روحها بال bien وبنين. صراحة أنا الزوج ديالي ما ياكلش كاع ال flan، بصح في هذا ولا غير كلاه، عجبوه كلاه، ما نكذبش عليكم. وبصحتكم إن شاء الله يا البنات. هيا bye bye، خليكم في رعاية الله وحفظه.